السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير. واليوم غادي نشارك معكم واحد الفكره اللي هي عمليه صراحه، سورتو للناس اللي ما عندهمش الوقت وخدامين وتيبغيو يديروا شي حاجه بالزربه. فهي هاد لي فريت هادو سورجولي كما شفتوا. هذه هي هذا اختصار كناخذ ساشي كبير، كنخليه غير القيتات ديال فاش كنكون محتاجه نزرب. ها هما كما كتشوفوا فريت جامد. غادي نشارك معكم كيفاش يصدق لكم ويجيكم مزيان. بالنسبه لهاد لي فريت انا اللي كناخذ فكيتقام ما بين 20 و 22 درهم الكيلو. ممكن نطيحوا في زعما في دي فريت رخص من هكا. انا هادو اللي عندي فما بين 20 و 22 درهم الكيلو، يعني كيبقاو بون افير، حيت ملي كتقشر البطاطا راه كيمشي منها ديجا بزاف. بالنسبه لهاد لي فريت هادو سورجولي باش يصدقوا لكم مزيانين بحال اللي كناخذوا من على برا، فغادي خصكم هذا مقياس ديال درجه الحراره. كنعبروا الزيت. بالنسبه لي فريت راه كيكون مكتوب فيهم اللور درجه الحراره اللي يتقلاو فيها، غالبا تيكون ما بين 170 175 درجه. هي ديجا دابا 96. ملي فوا توصل 170 غادي نلوح الفريت ديالي وما تزيدوش فيه الملحه. المده ديال 3 دقائق صافي وكنحيدوهم كيكونوا واجدين. هي وصلت 170 درجه. دابا غنلوحوا لي فريت ديالنا في الزيت. الفريت ديالنا ها هو دوز 3 ديال الدقائق وهو كتقلى كنحيدوه. ها هو خدا داك اللون الزوين الصفر. ملي كتخرجوه راه كيبان حمر اكثر من هكا. من بعد ما حيدناه من الزيت صافي كديروا عليه الملحه مباشره باش يشربها. هادو راه اسهل حاجه بالنسبه للناس كما قلت لكم اللي مزروبين. اما اللي ما مزروبش وعنده الوقت فمن الاحسن انه يدير بطاطا عاديه ما تكونش بيان سور كونجولي.